الربع كالعادة سلمه بلف، ينام بالطياره، ينام بالسياره، ينام بالبحر، ينام بالشرق الاوسط. مصطفى، مصطفى، متونس لو لا؟ متونس لو لا؟ والله صدق. شباب، وياك صارت لك لعبه بالموضوع حلو، بس ما نريد نقولها فشله. بس هم يدرون احنا وين، هم كل عقلهم هسه احنا بعدنا بروسيا. مو اشوفكم شوي. لا بقول لك ذيك الكلمة الثانية وينعل يوم يومنا في الله. لا بقول لك ذيك الكلمة الثانية وينعل يوم يومنا في الله. ايه يا الربع، جينا بدنا نأجر فندق. بابا مصطفى بده يأجر لنا. شكرا على الكرم، بس بعدين مو تاخذ من عندي فلوس. اكو علم، دقيقة خلينا نشوف، اكو علم، نشوف يعرفون احنا هم وين احنا لو لا. اقول له لا. عمي اميره تنتظرنا. لك لا معود، ما جاي عليه. لا والله يعني شوفه يعني Россия Федерация. على راسك. شباب، وياك صارت لك لعبه بالموضوع حلو، بس ما نريد نقولها فشله. بس هم يدرون احنا وين، هم كل عقلهم هسه احنا بعدنا بروسيا. مو اشوفكم شوي. يا الربع، برا برد بقد مشاعرك. هذا نفس الفندق اللي كنا قاعدين بيه ذيك المرة، بس اريد نشوف غيره، اريد نغير، بس اذا ما لقينا اقول لك لا. لا تنزل هذا ال story. ليش؟ الغيه. ليش؟ الينا جاي تباع ستوريات. يا الربع، حكيت شي على الفندق والله. احزب وبكيفي. حل لو عندي مرة ما سويت شيء، دحت على الفندق. جاي تباع ستوريات. اوه، طالع انا ويا واحد متزوج يخاف من مرته. دراح لك بابا، لك بابا، صير nature، خلينا اسوي له مشكلة عائلية. يا الربع، اسمع اسمع، لك والله العظيم دحت على الفندق، ما بي شيء story. يا الربع، اوه ميت جوعان والله، اقدر اروح اتريق. والله العظيم، والله العظيم يا اللي انا خايفة من عنده مرته تخاف عليه اللي يروح يخونها بموسكو. هاك شوف نايم بالشارع رجليك، ما اصلا ما بي فايده، ما بي فايده يخون. صار لي ساعة اقنع بيه، ما بي فايده. هاك السلم بنص الشارع، طاح حظك والله. أوه. ما سويت شيء، دحت على الفندق. جاي تباع ستوريات. اوه، طالع انا ويا واحد متزوج يخاف من مرته. دراح لك بابا، لك بابا، صير nature، خلينا اسوي له مشكلة عائلية. يا الربع، اسمع اسمع، لك والله العظيم دحت على الفندق، ما بي شيء story. سؤال، شبك تنام يا الربع؟ هم نام، ابشركم احنا بالشارع، وربي احنا بالشارع. رجع نام. ايش بيك بابا؟ اعوفك واروح، اقسم بالله. هي هاي اللي خايفة من عنده. يا ربع، عاجبكم المطعم مو؟ انا يوم جاي لك بس هو قعدني اخذ لي فره وجهي، رجع نام. مصطفى، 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 لا اله الا الله. لك وين ما اروح القى نايم. لك ايش فيك مصطفى؟ جايبك تنام يا اخي، قوم يا ربع. شغل باكر. اعوف واطفر ها؟ انا شغل باكر، اجتماع باكر، انت قلت لي تعال نروح المولات ونروح شغلات. واخيرا طبيت لي فندق يا الربع. خليني اشوفكم شغله، بس مو تضحكون يا الربع. اصبر، خل تندار ال cam. ما تندار، ما تندار. اي، حلو الفندق، وين الربع؟ حلو برده مع المولات نروح لها. يلا قوم، طلعت محضر خمسة خمسة ها. انا شوي. شوي مو يلا يا ربع، مو مشكلة، ننطي راحة ساعة ونبدي نديح مرة ثانية ساعة. يا ربع ذكروني، ترتشبوا يا ربع. محمد قيمر راح ينزل لكم vlog يوم. لو وحدة متصلة، انا قلت لهم اكيد منفصلة، يعني ليش متصلة؟ هو لا، لازم متصلة. يا ربع دا اشوفك الوان، شنو سالفتك؟ okay يا ربع، ومن هنا تبدا الرحلة ان شاء الله. احلى شيء انا قلت لك. محمد خل انام، بس خل انام شويه شويه. فزيت ورا 5 دقائق، قال ما اريد انام ابو محمد. وربي متنوع. لا شباب، تدرون الحيرني شنو؟ من قد ناخذ الغرفه، قالوا تريد شربيتين من يا الربع باركولي، واخيرا قعد الاستاذ مصطفى. يبا لا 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 ليش، اقسم بالله تو يلا قعد، تو يلا قعد يا الربع. صار لي منتظره شي 3 ساعات، بحيث حتى انا هم نمت وياه يا الربع. Let's go يا الربع من يا الربع. عفت مصطفى لانه مصطفى يريد بس يرتاح. انا بالنسبة لي ما اقدر ارتاح، اريد اديح صراحه. ياخذ له غفه وانا راح اخذ لي فره، تمام؟ ولا شو تقول؟ اروح اخذ لي غفه بعدين نطلع سويه؟ انا هم ناس، انا والله قاعد ب2 بالليل، نمت بس ساعة 1 البارحه. Let's go baby. يا الربع، من يتذكر يا مقطع انا مصور هنا؟ انا كنت واقف مال حمايد. شلون كانت ايامك وياها؟ كنت هنا أنا مصور يا الربع، بس رايحين هناك، رايحين هناك يا الربع. راح نشبع تيك توك هناك، راح نشبع تيك توك هناك. هو اصلا هذا المكان بوت تيك تيك، مو تيك توك. تيك توك غلط، تيك تيك صح. يا الربع ما اعرف، بس هو حساب بوت مسويه حتى العالم يصورون بيه تيك توك صراحه، تيك تيك العفو. تيك تيك. حلو. اختاريتوا شوية ستوريات وهواي فلوجات وتدريبات. شفتوا؟ كذب عليكم، حكاية غلط بس هي صحيحه يا الربع. Let's go baby. يا الربع، ادري بكم ضاجين شوي. تعالوا ابو الوزن نايم. يلا صفقوا لي شباب، كفو اساطير. يا الربع، المكان اللي نمشي بيه لو زاوي، تمام؟ لو زاوي بمعنى الكلمه، بس sorry ما نصور ستوريات لانه قاعد نصور غير شغلات ونحفظهم بالمشاريع حتى بعدين ننزلين يا الربع، okay؟ ف sorry على قلة ستوريات والله، بس لازم نستغل هاي السوالف. تحاولين ترجعين، اعرف عندك وجهين. اني من احتاجيتك قبل كنتي انت وين؟ okay ماضي وراح، عاجبني وحدي مرتاح. Sorry حياتي، البارحة كنت مشغول وما صورت لك على الاغنية مالتك، انا كلش اعتذر. ماكو شي جديد والجقاره بالايد، اتلفل الضلوع دز لي كم غرام weed. الصوت صار اعداء والضغط جاي يزيد. Yo. عقلي وين؟ كل يوم نفس ال mood اعيد. قلت لكم انا قبل انه كل العالم اللي يصممون وينتجون فيديوهاتهم يقعدون على كرسي وميز، الا مصطفى يقنبص باي مكان ويقعد يمنتج. ينام بيبي. ينام باي مكان الخاطر الله. نطلب شغلات، راح يطلق الربع. شايفين الصور هاي مال انستغرام تخمطوها وتحطوها رمزيات؟ كلها هنا ياخذوها، هنا المصنع مالتهن. هيجي هيجي هيجي، العالم كلها مبطحه يا الربع، تعرفون؟ حتى هذا مبطوح، هذا مبطوح قاعد يصمم. لو يدي خاف. لا والله عاد الشقه، لازم انت ما تسوي شغلات. لا اقصد وفي. لازم ما تسوي شغلات تخلي مرتك تضوج، لانه انت انسان متزوج. انا كصديقك انصحك. خل اسد الكاميرا. هي ذيك متربعه وهذا متربع، كنا مجدي، كنا مطو قاعد في الشارع. اقول لك بس سؤال، بس بقى على وراك، هي متربعه وانت متربع، بس بقى يا ربع. خليني اعرفكم على مكان مرتب. ما تندار الكاميرا كالعاده، ما تندار، ما تندار والله ما تندار. مصطفى تعدل الكاميرا. اندارت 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 يا ربع. شايفين هذا الزائد يعني شنو؟ هذا اكو بالنص دائره، هذا ال center مدينة موسكو. هسه مدينة موسكو شكبراتها، هاي النقطة هي ال center بالضبط بالدائره، يعني اللي يوقف والله هاي شو اسمه بالضبط. فهاي شو يسوون هنا؟ دائما يشمرون فلوس حبي، فممكن محفظتك تشمر فلوس والنبي يا الربع. ايه يا الربع، بحال باقه، مو باقه، طوبة كره ارضية مال ورد. والله ما شفتها تمنيت عندي حبيبه قاعد تمشي وياي حتى اقمز اجيب لها وحده، بس ما حد شي يستاهل يا الربع. يا الربع، هذول قاعدين يرقصون على اغنية يا عراقية يا سوريا، شلبوا بي الا تغني لنا اياها. المهم اعطيتهم التسجيل، قلت لهم ما ابي اغني، فدا يرقصون. شفت يا الربع؟ بس على مايكل جاكسون يا الربع. هاي شو تسوي؟ هاي ايش بيها؟ هاي راح يطق بيها ايه بعدك النيص يا bro كفو. الربع. اشوفكم جاي لوف ورا ما يتوب ويصير خوش ولد، يطلع هيك، يطلع يا الربع. هاي ورا ما يقرر يصير خوش ولد ويمحي كل شيء يا الربع. هاي جاني هتلر، ما اريد، وخر حبي. ايش بهذا؟ قفاص يا الربع. هاي القفاص. هذا قفاصين، هذا يجي يصور وياي، بعدين يعطيني فلوس. فاحنا شو نسوي؟ قفص على نقول له. اساطير، هل تفكرون بما احنا نفكر به؟ Yeah bro. Hello. الله ورحمة الله وبركاته حبي، منور. Two pictures, Russian tradition. ها؟ اتني picture، اتني picture، اتني فوتو. Selfie. يا ربع، خليني اعرفكم عليهم ذولي. يا ربع، هاي الاشارة انا احبها بالليل، ليش؟ لان هاي كلها يعلقوها، حلو؟ كلها تعتلق، فتصير كلها تلمع يا الربع، فتصير له زاوية بالليل يا الربع. اعطيني صاحبتك وأعطيك صاحبتي؟ لا. يا ربع، ما ادري، خلينا نروح نشوف شكو. يا ربع، هذا الفي يا فيد، هذا المنظر من فوق. ما ادري شو العالم قاعده، ما ادري شو على شنو تباوع. شلون حاولت اقعد اباوع على شغله قباله بس الشمس، وما ادري. خل اطب من هنا واشوف شكو من هناك، والله ما اعرف. بس العالم قاعدة يا ربع. يا ربع، شايفين هاي البومه؟ ايش قد يحاولون يضحكوها ما تضحك، ايش قد يحاولون يضحكون، ايش قد تذكرني بناس. ما هسه حاطينهم هيك في طقطاقه وطشرهم كلهم وربي. يا الربع، يا الربع، خل اشوفكم شغله من شفتها والله انقهرت. ايش قد دورت عليها من انا كان عمري 10 سنين، كتلت روحي، كتلت روحي وما لقيتها. الحلبة مال بيبليد، كان يطلع اكو فيلم بالسبيس تون اسمه بيبليد، هذا مال هاي المصارع ما مصارع. يا الربع، كلكم تكتبون لابس قمصلتك، شو اسوي له؟ طلبها من عند طتها، يعني شلون؟ يعني شو اسوي له؟ Bye حبايب. ليش تنت بسرعة؟ يا انتم شايفين انا مصور بيها قبله وانا طالع بيها قبله، طلبها من عندي طتها، يا شو اسوي له؟ يا ربع، هاللقطه ما ادري شنو، حالي من حالكم قسم بالله، بس العالم كلها متجمعه، ليش ما اعرف. ويو. Я готов всех заменить. Давай, Григорий, набирай, набирай. ما وداك بدائما على ما شو انت مضروط. يا ربع، ما ادري، هنا شفنا عالم قاعدين، راح نروح لهم. ليش تكذب عليكم واتفلسف اقول لكم؟ تفلسف ربك، قول لنا فوق شكو. حبيبي، هناك فوق اكو ملعب. ايه. وهذا الملعب يحثوا على كل خير، okay. شكرا. هاكو الحلبة، ايش قد دورتها يا محمد، ايش قد دورتها حتى الكي بيبليد اصلي ويا الحلبة مالته واسوي هاي المصارعة مال هاي البلابل اللي يسموها. ارجع طفل يا الربع حتى اخذها، واخيرا لقيتها. يا الربع، تشوفون هذا كليته؟ هذا كله مكعبات مصفطه، مكعبات، مكعبات عاديه، مكعبات. Shit، اشكو. How can I trust someone who's lying to me so bad? No, I say bad me. I said, take it back, 'cause you're my heart. يا الربع، متنا جوع، فاجينا نطلب اكل. مشكلة مو هنا، مشكلة وين راح ناكل؟ باعوا. ها يا الربع، تدرون انا بهيك السوالف ابد ما اتعب، بس مصطفى موتني، قلت تعبت، خلينا نرجع للبيت. يا ربع، ما اريد ارجع اني. وين هذا؟ لك الكاميرا ليش ما تندار؟ والله موتتني، والله سوت بي حاله نفسية. يا اخي، يا اخي، يا اخي، ما اريد ارجع، اديع. يا الربع، احنا طايرين حاليا على سكوترات، بس sorry ما نقدر نصور، لانه اذا بس لزم التليفون ننقلب اثنيناتنا، واكيد انتم ما تريدون ننقلب. ف let's go للبيت يا الربع. ربع، اخذت break حتى اشوفكم هاي اللقطة الاخيرة منها قبل ما اروح البيت يا الربع. Hello.